بسم الله الرحمن الرحيم. احنا فخورين بهذا الانجاز الكبير انه نكونوا اول منتخب عربي تاهلوا للدور الربع النهائي. ان شاء الله كما قال الكراكي على السلامه نحلموش بالكاس ونديروا النيه هي كما كانت هي بسببها باش قدرنا نفوتوا هاد 120 دقيقه اللي كانت بزاف علينا. ما التوتر كان كبير، الكره التاليه ضربات في بوطو، الحمد لله بونو واخا ما كناش مرتاحين معاه في وسط المباراه، زعما في المباراه اللي فاتت حتى شي كيدير اخطاء الاخر، الا انه الحمد لله كان في الموعد. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا جد فرحانين اليوم، وهذا الفوز هذا كان هديه جلالة الملك محمد السادس، وكنتمنى ان شاء الله يمشيوا في هذا المسار هذا، ولما لا يمشيوا للنصف النهائي ان شاء الله. وبغيت نقول لوالد الركراكي روح الله يرضي عليك يا راس لافوكا، هادشي ما نقول لك وديما مغرب. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله كانت نتيجة مشرفة، هذا فتح مبارك للمغرب جميعا، للمغاربة طبعا. اليوم كرة القدم تخلق السعادة، تخلق الفرح. اليوم شفنا الحمد لله المغاربة فرحانين بهذا الفوز. نتمنوا التوفيق في مستقبل المباريات للمنتخب المغربي، نتمنوا ان شاء الله نتائج اخرى مشرفة. هنيئا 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 والحمد لله على هذه النتيجة. شكرا لكم. ان شاء الله كانت المباراة زينة وان شاء الله نفوتوا لا فينا وديما. السلام عليكم. حنايا مشجعين تاع المنتخب المغربي وحنا فرحانين بزاف بزاف، ونتمنوا ان شاء الله نديو الكاس، ونتمنوا الركراكي يزيد لقدام، والمغرب ديالنا ان شاء الله دائما يبقى الفوق الفوق. وتحيا الملك. هاني المغرب، هاني المغرب، هاني هاني. كنقول تحيه للوالد الركراكي وسيدنا رفيق برهان. حنا كنتمنوا المنتخب المغربي يدير كاس العالم ان شاء الله. الحمد لله على هذا التعب والتاريخي، وكنبعثوا منا لعند الركراكي كنقولوا له شكرا. ما خصنا والو، ما خصناش كاع، وكنقولوا للزوارة فيف المباراه، وكنشكركم بزاف بزاف بزاف. مبروك قبل الكاس ان شاء الله. ديما مغرب في فلوماروك، وان شاء الله نجيبوا الكاس كاس. السلام عليكم. السلام عليكم على المغاربه والمغربيات الشرفاء. هاد الاداء، هاد النصر هذا تاع المغاربه كاملين، المغاربه كاملين. الله يحسن سيدنا. وتحيه اللي خلتنا بعد، حنا فرحانين بعد هذه 30 سنه ولا 24 سنه وتحقق هذا النصر. كنتمنى النصر ان شاء الله للشعب المغربي والفريق المغربي باذن الله. من هذا الارض من جهه الشرقيه لمدينه وجده، الشعب ديال مدينه وجده كله فرحان. وتحيه لمولانا السلطان مولانا الاتصال ديال المنتخب الوطني. الحمد لله. فرحان ما تصوروهاش كيفاش دايره. فيف المغرب، فيف المغرب، عاش المغرب، عاش المغرب، عاش المغرب.